انا عندي اعتراف. انا كنت غلطان غلط كبير اما تخيلت ان النادي الاهلي غير جدير بالدوري المصري. انا غلطان. وعلى فكره النهارده انا بقول لحضراتكم روقوا بالكم جدا، لا عايزين 3 نقط ولا عايزين ولا عايزين اي حاجه. الاهلي خد الدوري، انتهى. ما هو انت كمان ما تبقاش ما بتعرفش تلعب وما عندكش لعيبه وما عندكش طموح وما عندكش محاوله وما عندكش اي حاجه، وبعدين جاي بتدور ازاي الاهلي يقع. لا، الاهلي ما بيقعش. شكل كده الاهلي ما بيقعش، احنا بس اللي بنقع، وبيراميدز بس هو اللي بيقع. يعني بيراميدز ده النهارده الهزيمه بتاعته من البنك الاهلي، الجون بتاع مدبولي. يعني انت بتقول ايه؟ انت بتقول ان دي فرق غير جديره انها تاخد دوري. الاهلي هو اللي جدير، الاهلي هو اللي عنده الروح، الاهلي هو اللي عنده المحاوله على البطوله. انما احنا قاعدين مستنيين الاهلي يتكعبل، مستنيين الاهلي يقع، مستنيين الاهلي يتعادل، مش مستنيين ان احنا نكسب، مش مستنيين ان احنا نجيب لعيبه، مش مستنيين ان احنا نجيب مدرب كويس. مبروك للنادي الاهلي. وعندما يركب النادي الاهلي الدوري لا ينزل. انزل يا حبيبي عشان اخوك يركب شو، ما بينزلش. انزل يا حبيبي علشان نطلع احنا شو، ما بيطلعش. وعندما يعتلي الاهلي الدوري هيفضل راكب الدوري لغايه السنه اللي بعد الجايه. فانا بقول اهو، انا لا عايز 3 نقط ولا شايف ان الدنيا بتلف من اجل الاهلي. لا، الدنيا بتلف علشان تدي الاحسن. الدنيا بتلف عشان اللعيبه اللي عندها روح، عندها يا راجل. ده احنا النهارده الناس ولا يهمه ولا حاسس. ما طبعا انت النهارده عندك في الزمالك 11 لعيب، كل لعيب الاهلي مستعد يدفع فيه ملايين عشان يروحوا، بس هو مش مستعد يلعب في الزمالك، هو مستعد يلعب في الاهلي زي الفل. يعني قول لي اسم اي لعيب في الزمالك النهارده، اغلبهم نمره 1، اغلبهم نمره 1. انما هو مش قادر، ما عندوش طموح، ما بيقبضش، المرتب ما بيجيش، الحياه مش حلوه، ما حدش فاضلهم. ده قدرنا ان احنا نشجع فريق التاني او التالت او الرابع او الخامس او الخاسر. فارجوكم انا بتنازل عن كل طلباتي ولا مستني ال3 نقط. ولو عايزين تعيدوا الماتش نعيده، ولو عايز وقال يقول لك ايه، يقول لك لا بقى احنا هنسيب الماتش البيراميدز عشان ياخد.